من قرية الشيحة توثيق لضحايا شابين هادي وغدير صف تاسع اللي تم قتلهم بوحشية طبعا، وواحد اندبح. الله يعطيكم العافية. تفضل يا عم، احكي لنا كيف تم استشهاد أولادكم الاثنيناتو؟ السبت 8 شهر 8 آذار بعد ما صار برصافي، وهاي كانوا الأولاد هوني قالوا لنا خلصت الموضوع برصافي وراحوا هذول من هذا. نعم. قالوا الأولاد ما يقروا، وقالوا من عاملين شوية حطب بده يروحوا يجيبوه هون بأول ضيعة هون. نعم. طيب أولادهم بصف التاسع اثنيناتهم ركبوا على الموتور، كل واحد منهم على الموتور وراح. أول ضيعة هون وإنهم متخبين هذوك عاملين كمين قلب الحرش بين القلاع بأول الضيعة. وصلوا لهوني في عالم عندنا براس ضيعة بالحارة العائلية شايفيكم. قوسوا عليهم، سمعنا نحن اطلاق النار، قوسوا عليهم. هذا مات فورا على الموتور، ابني غدير ما مات. قاموا هجموا على 30 40 واحد، ربطوهن وشحطوهن، اخذوهن لفوق لراس هذيك هونيك. في شاب عندنا معه منظار عادي من الهاي ما يتفرج عليهم على المنظر، راحوا وصلوا له هونيك حطوه على صخره وذبحوه ذبح. يقولوا ذبحوه على الصخره. ذبحوه ذبح. سمعت اطلاق رصاص. انا مسكت ابني غدير معه موبايل صغير، لقيت له لغدير على الموبايل. قام رد علي واحد من هذول الجيب، يقول لي تعال يا عرصه خذ فطايسك اللي قلنا ذبحنا لك اياه هون، تعال خذوهم. بس الكلب هيك جاييكم، الكلب منكم يجي، والله لاشلح لك اياهم مشان تاكل الوحوش بالبريه هون. لو قلت له يا عمي قام فصل بوجهي. رجعت شوي بعد شوي دقات على الموبايل، قام فصل الموبايل لان الموبايل ابني في شحن. ضلوا قاعدين هون. حاولنا رحنا من الضيعة من هون نشوف شو صار، شو هاي. صاروا يطلقوا علينا نار من فوق من عند الهاي، ما فينا وصلنا لعندهم لحتى راحوا الساعة 5:30 لحتى طلعنا عليهم. انه بالفعل ابني غدير ذابحينه وشايلحينه بالحرش، واختي هذه في جورة مي صغيرة هنيك بالارض شايلحينه بقلب المي. ابني غدير قناه بجهة وراسه بجهة. هذول شو ذنبهم هذول الاطفال هذول الصف التاسع؟ ما قلتوا لي لحتى يقتلون هذول الاطفال؟ شو ذنبهم الاطفال؟ اطفال مدرسة الصف التاسع السادس. وهاي اللي صار. رحنا جبناهم والله هيك صار. شو ذنبهم هذول حتى يصير فيهم هيك؟ لا عمرهم حملوا سلاح ولا عمرهم قاتلوا ولا بيعرفوا شو السلاح والنصر. شوف ضيعتنا فقيرة لا قاتلة اللي صار عندنا ولا عمرنا اقتلنا واحد. وبالاحداث كان عندنا 20 عائلة من ادلب ومن حلب معيشينهم بالضيعة. العالم ياخذوا له الاكل ويطعموهم ويشغلوهم. شو ذنب هالطفال؟ الله يرحمهم الرحمن الرحيم. العوض بسلامة. الله يرحمه والله لا يسامحوا اللي قتلوا. ان شاء الله سبحانه وتعالى شايف وراح يجوهن يوم. قال الله سبحانه وتعالى ولا تعجل عليهم فإنا نعد لهم عدا. قال سيعلم الظالمون أنهم إلى ربهم منقلبون. قال تعالى ولا تحسب الله غافلا عما يفعل الظالمون إنما نؤجلهم ليوم تشخص فيه الأبصار. إن شاء الله سبحانه وتعالى عنده أبيض يعشي، وإن شاء الله ما نشوف فيهن يوم. هن وكل شيء مين قال لهم يعمل هيك ومين فتاله بهالفتوى يقتلوا الأطفال مشان بحجة إنه ما ياخذوا بالتار وياخذوا شو اسمه. ان شاء الله بيريها منتقم. الله عنده ابيض يعشي، الرب راح ينتقم لنا منه ان شاء الله.